شوف انطاني. هلا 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 هلا، شلونكم؟ مشتاق لكم ورجعنا لكم فيديو جديد. طبعا كذب، مو فيديو جديد لان صار ربع ساعة العب، صورت لكم قبل، بس يلا هذه المرة. يعني ما اعرف. صدق بالمناسبة ترى خسرت قبل هاي اللعبة. الحين اوكي يلا رضيت عنكم، رضيت. عبالي افشل بس شو اسوي؟ اصعد هنا. تمام. نرجع على اللعبة. هذه يراد لها هيج تربح سوي لنفسك، تربح سوي لنفسك. يو خسرون اني والله، عبالي ضرب عندي الجاكبوت. يابا كان هسه فورا للمستشفى قبل ما اصدق. انا طبعا اخذكم وياي اكيد نص المستشفى همين اشحن وانا عم بصور لكم. هذا بعد ما يصير لازم ارست. ملك الآليات، أهلا وسهلا بكم. وين هنا؟ بلشوا بموضوع التأرنب يا اخوان، والله مو ارنب، جزر جزر جزر. اي مثل شوي، مو اعتبرتوني قطو وطيتوني شو اسمه سمك، هسه هم اعتبروني قطو طول سمك وايد، اريد سمك. خوش لعبة والله، بس لو فيها طماطية بالبداية، طميط ماية. هالمرة دا اشوف نربح لو نخسر. هسه من 15,000 رميت 5,000. اوه واو الضربة حرامات يا بلا. ستيك واحد بالبداية، لا والله ستيكين لازم. اوكي لا بس، لا بس اهم شي دام ما مطيني لحد الان شو اسمها. لا والله طوني 7 قبل لا افتح لكم تصوير. ادري تسمعوني، عوفوا هالحقارة بشرفكم، قسم بالله مو حلوة منكم، استغفر الله. طبعا واحد من المتابعين حاطين عليه، ليش ولا شو مسوي لك؟ هاي راح 3 ضربات ماكو يعني. اوكي لا بأس بيها، فد لازم 5 ضربات مثل هاي. اي ارضى عليكم. يلا لف. مستحيل مستحيل يصعدوك، مو يجي مستحيل يصعدوا فوق ال 15 بعد. تندموا وانطوك فوق 15 راح شمرت شريط. يجي ينطق بعد جحفولة. والله يا جحفولة مو بس انت، انا طايح حظي قسم بالله. قسم بالله العظيم هاي اللعبة غير. اذا ما انطوني ال jackpot هم الربحانين، يظلون يصرفون مني فلوس هيك. اني ابو رغبة هيك ببالي، لازم اشوف ال jackpot مالتها وش قد خسرت من ورا ال jackpot مالتها. انه على يومه ماكو هيك. لا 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 لا. اي جزر، اي ارنبونه، ارنبونه التأرنب، حركة التأرنب هاي. اي يلا تأرنب والماس، تأرنب والماس. غلاك من غلا روحي. اي والله. والله ضربة مال طماطة حلوة، بس ما اعطونا اياها. يا الله جاكبوتين، جاكبوتين. مو زعيم روسيا ها. اي bot، bot، jackpot. موضوع التأرنب عوفوه، موضوع التأرنب عوفوه، رحمة لوالديكم. ايه ستيك، سمك، فد شي كبير بس لك كامل للاخير. التأرنب عوفوه. هسه كون هيك يضرب عندي ال jackpot. يما يما يما، الا اسوي احتفالية، اسوي احتفالية بال room ساعة كاملة ترند. فات الأوان. اي يلا ماكو كل شيء. اي اي يعني يلا okay okay okay. يعرفون السمك وينطوني الجزر. ارقعكم بكلكسر اصبع رجلكم الصغير. باوع باوع، هسه شوف راح ينطون بس الجزر. شوف ذرة جزر، ذرة جزر، ذرة جزر. لاحظتوا انه بالفترة الأخيرة حتى البروكلي صاير عندي نادر؟ استغفر الله. انا اسف سكت شوية، صفرت لين جاي افكر بشغلة والله. الوضع خربان. لا صدق كذي. لا بشرفكم. عفوا يلا. يعني ضربة براسه خير ماكو. صدق تحجون؟ عفا هاي شنو؟ قسم بالله سحلوني. لا تعطوني مجانيات. عفا وربوبل. بعد كل هذا يلا 40. شنو الفايدة؟ من 11,000 ل 9,000. يا خطيني jackpot، قسم بالله العظيم مسختوها. باوع با مجاني مجاني، شو يسوي بالمجاني؟ استغفر الله، صدق كذي. هسه طبعا راح يعطوني ال jackpot يعصبوني. شنو الفائدة؟ هاي رجعتوني لل 11,000، يعني هو كنت انا 11,000 سحلتوني سحلة واحدة لل 9,000، شنو الفائدة؟ متعمدين يعني تسوونها هيك؟ يعني شنو؟ ما بيهن كل فائدة، والله العظيم ما بيهن كل فائدة. باعنا شلون يغثوني، باوع ما شلون يغثوني، قسم بالله ما غثه. استغفر الله. انت ليش ما تعطيني اياها ضربه واحده؟ ليش تسحني يلا تعطيني؟ بالمناسبة ترى للامانه انا لحد الان ما خسران، يعني بهاي اللعبة بس فقط شحنت 15,000، ولو شحنت قبل شوية وخسرت، بس خلينا نقول هاي الشحنة 25، 15,000 شحنت، تمام. لعبت، نزلت 5000 ماسه، هسه باقي عندي هل تشوفون قدامكم، يعني لحد الان ربح 1400 ماسه. يا الله لو 30 ضربة اكيد داخل لي ضربتين كلش كافي. باوع خل ارست. والله قهراني، والله العظيم قهراني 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 قهراني. بس حتى ما اقدر اشغل اغنية واحد شوي يونس نفسه، يعني بس انشرها على اليوتيوب تقول لي ضرب. يا اخي والله العظيم شوف اتمنى لكم الخير يا اللي جاي تلعبون، بس يا اخي انا احق واحد، بالله العظيم احق واحد اخذه، فاضوج من واحد يضربه قدامي، اخذه وبعدها اخذوه، ما عندي مانع، بس ترى اضوج ادعي عليكم اذا اخذتوه. شرفكم وقفوا لعب كليتكم، بس خلانا نلعب. الله عليكم الله عليكم. جاي يسمعني ابو يعقوب، احمد، اشرقت نفسك بدون وكالة ذا بيست عن الرجل الغامض، خوب الرجل الغامض من الصباح يتعالله حد الان. يا ادري شنو قاطع علي مار خاطر الله. كل ما العب اشوفه بوجهي، كل ما اجي بيك. اقول لكم خالي اعطوني لعبه هسه هذا 12,000، اعطوني ال 12,000 هاي ليش هو ياخذهن؟ ليش؟ محظوظ الفوز عبر جزر 500. كم جزرة جاية الخاطر الله. هذا مو بس تأرنب، هذا أرنب مستورد ومن شرط من خارج الكوكب، إذا ياخذ بالجزر 500 ماسة. كم جزرة يا منطين الخاطر الله. كنا الشريط كله جزر طلع له. نقول لكم هذا موضوع التأرنب عوفوه، بس صيني ما يفيد بيه. يا اخي تحول انت الخمسة الفوق شو اسمه jackpot. الله اكبر راح تموتون والله عمي، ما دافع من جيبك لا وحق هو الله. يا اخي ترجع لي جزء بسيط، جزء لا يتجزأ من اموالي اللي عندكم. انتو بنيتوا ثروتكم من عندي، انتو بنيتوا ثروتكم هاي كل الخير اللي انتو بيه من عندي اني، قد ما جحفلتوا بيه صدق كذي. يعني تعزون علي هسه jackpot واحد، الله عيب عليكم. يلا شوف هاي ضربه ايش كبر ايش قد، يلا 300 ماسه شيني هاي. يلا شوف شوف ولد، الولد بالنص جاي. يا اخي اعتبروني عتوي عتوي. يلا شوف جذر، جذر شنو؟ ذرة. يا الله تهنئة. اوه اللعبة الصغيرة وفزت. الا 800 ماسة، اعوذ بالله اسمها يهودية. لا لا لا، استغفر الله، حسبي الله حسبي الله حسبي الله. تعال عست، والله نعست يا جماعة قسم بالله. اقول لكم ليش ما تشاركون المنشور للناس؟ اريد اللي عنده فد فكرة، اللي عنده فد شيء اسويها يشاركني بيها، okay ما عندي مانع، اسوي وياه اتصال، بس اكون فكرات حلوة بحيث القناة مال يوتيوب مالتي اريدها تصعد. باوع باوع باوع، انطوني مجاني. استغفر الله استغفر الله جنان. جزر جزر جزر، دق جزر دق جزر وطماطة، دق جزر دق جزر للصبح، بس جزر بس جزر بس جزر حب، بس جزر. اي جزر، اي كثر كثر جزر كثر. الكيلو بربع مالته يمنا والله، بربع دينار. طماطية بالبداية انطوني. الله اكبر. جزر جزر جزر، انا راح اقوم احلم، احلم بالجزر، انام مصيح جزر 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 جزر. بالله العظيم ترى بالمناسبة قسم بالله كنت بالثلاثية نوبات قد ما يعني كنت متابع للعبة والعب واخسر واربح واخسر واربح. كانت من تجي افز ثلاثية، قمت بالليل من انام عيني افز من النوم اصيح ثلاثية ضربت والله. والله العظيم مرة صيح، قعدت من النوم قمت اصيح خالد خذيت الثلاثية، خالد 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 خذيت الثلاثية. بالمناسبة خالد صديقي كنا نلعب انا ارض. اقول له خالد اخذت الثلاثية. شوف شوف يعني هذه لو جاية هنا لو جاية هنا لو جاية هنا كان خوش التشيله. ليش؟ لا اله الا الله محمد يا رسول الله. حبيبي اسحلوني بألف عافية، بطنكم مو بطن الخلفوكم، ثروتكم كلها من عندي، ثروتكم كلها من العبد لله، من عندي اني، كلها ثروتكم. اني المسؤول، انا المسؤول عن ثروتكم هاي كليتها، الخير اللي يصين بيه اني مسؤول عليه. خاف عبالكم يعني متابعين انتو اشهدوا، والله ما يشهد الله يذبه بالنار. والله راح يدخل من اوسع ابوابها ما يشهد الصدق. وبعدين ترى والله استاهل، قسم بالله استاهل. فدوى اعطيني ال jackpot 60,000، حياة 60,000 أمه فدوى. ماكو انسى انسى انساني ما تقولش نرجع تاني. اخ والله انا عشت. مجاني والله العظيم لو بي خير فلا تعطوني لا وحق هو الله. لا والله العظيم بس حظي واعرفه، حظي. كملوا لي استيك للاخير، يعني كملوا استيك وروبيان للاخير. اشيل ايش قد؟ 2000 ماسة، مو ايه 2000 ماسة شيل. يا ولد الحلال انطوني عاد شي براسه حظ، شي محرز، شي افتخر بيه، شي يقنعني. يا ويلي يا صوف يا ويلي. لميس خوب جاي تلعب وحدها، يحيى عايفها دايحة. اوف والله عبالي jackpot. يا الله. اوبا راح يضرب ال jackpot. تشوفون المن انطوني 30، هذه 30 راح يوصلوني تقريبا للعشرة بيهن. هاي اذا الله هداهم علي طبعا، يعني ماكو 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 هم ماكو، لا تحتسب هاي، لا تحتسب، لا تحتسب، لا تحتسب. لا تحتسب، لا تحتسب. اصلا ما انطوا شنو لا تحتسب. هاي رجعنا على التأرنب مالتهم، بس ناقصه يقول لك قول شلون؟ ها شوف كله جزر. شلون منورنا ارنبكم بمنور انورنا وانورنا بمرنب انوركم، ما ادري شلون والله نسيتها. هي 17 ضربة حرام. حصلت شيء قدامكم، هاي انتم شاهدين خوب، انتم شاهدين. ثروتهم كلها من عندي اني شخصيا، ثروتهم كلها من عندي اني شخصيا يعني. يا يلا خلصنا وبعنا النفاخة والشايب ما يقعد راحة. قسم بالله العظيم تريد لك ضربة براسها خير، ماكو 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 حبيب. 156 تقفيص. انتو ناس قفاصة والله العظيم، انتو ناس قفاصة، الله شاهد انتو ناس قفاصة. هاي راح يعطوك عود بالاخير، ينطوك ضربة بمول الف، هاي اذا الله هداهم طبعا. تمام. ايه شوف يلا جزار باربع خانات، يكمل يعني الاخير، يكمل يعني الاخير، خلها على 500. الله ما يكملها. ابن العفيفة، ابن الظريفة، ابن اللطيفة. يا اخ انطيني ضربه براسها خير لك، لا تشلع قلبي. 30 ضربه الخطر الله. ليش تشلع قلبي؟ ليش شردفتي؟ ليش تشلع قلبي؟ ليش تلعب باعصابي؟ لك بابا انه بتجيب لي ستيكات بيوم فراغ. خرب هبل شيني هاي خرب. لا لا انتم متعمدين تعصبوني والله العظيم، وقسم بالله متعمدين. خيبه ربكم. يلا هاي هم 37. يلا افا قسم بالله ما يجوز. والله تضحكون علي. يقول لك ليش تكسر التليفون؟ ليش تنقهر؟ ليش تضوج؟ ليش ضغطك يصعد؟ سكرك يصعد؟ هاي جماعتي بالوكالة يسألوني. يلا يلا زحوف تقول لي ليش تضوج؟ يلا تفضلي تفضلي. 37 ضربة مجانية. 2000 ماسة بس. هي 2000 ماسة كنت 7000 وما ادري ايش قد، 9500. الله يرضاها محمد يجيني هاي. استغفر الله. هاي بعد ساعة ما ينطونا يا الله. يا مسكين. حبيبي بألف عافية الغالي، والله العظيم. والله انت شكلك همين طيحوا حظك ورجعت على ابو العشرة، قسم بالله. يعني ابو العشرة هم كل نص ساعة يلا ينطون ابو شو اسمه واحد. يعني مثلا ايش قص بابا على القهر، بابا ايش قص صار لك تلعب يلا اخذت ابو العشرة. بس اريد افتهم ايش سووا بيك، ايش قد سحلوك؟ ابو العشرة يعني 10 ماسات، انطوه فقط 6000 ماسة خطية. اي والله الوضع مزري، يا وضع مزري. اي قسما بالله. خب هذا الله اكبر ولله الحمد. اللي يقول داخل يفجر نفسه بداخل شو اسمه، بداخل ال greed slot. تقول ليش بيكم؟ مستحيل ينطون شيء للاخير. اللحوم طاني بس السمك قبل شوية ب1200 يمكن، مو يمكن ب1200. شبعوني قهر والله، شبعوني قهر. هم 30 يا الكعبة. يا أخي شنو الفايدة الخاطر محمد؟ شنو الفايدة؟ هاك يلا طماطية واحدة نقص، هذه فخذاية واحدة بالبداية. يعني والله العظيم ما شايف هيك استغفر الله العظيم. يعني ضغط نفسي يقول لك عوف اللعبه، لا تلعب لا تلعب، احنا نصابين. يجي يقول لك، يجي احنا نصابين لا تلعب، احنا نصابين لا تلعب. يجي يقول لك قسم بالله الله شراد، يجي متعمد يقول لك نبغى ما يستفزوك. بقى شوف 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 توصل الوحده الفخذه بيوصل لي. والله العظيم متعمدي. خله يمشي هو الحالة نعل ابليس همين. ما ينطون والله العظيم ما ينطون. تالي ما تالي راح ينطيك اشياء بسيطة ويدعبلك، يقول لك يلا دي منا. ماكو حبيبي، ايس ايس والله العظيم ايس. تنتظر يعني تنتظر ضربة قوية مثلا منهم، ام ال 12000 ام ال 25000. هلو انت شلونك؟ زين. خلي يوصلك لل 10000 عود الله كريم. جزر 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 جزر، قام يمشي بدم الجزر. هسه اذا اروح احلل ماكو الدم مالتي تطلع فصيلة دمي تطلع شو اسمه او جزر. اي ها شوية، ها اي بيها مرة، بيها ذيك ضحكة شوية، واخيرا دفعة زينة شوية. اي دفعة يلعن بليسكم. خيبة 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 خيبة، طيحتوا حظي. يلا جبتوها لك. شوف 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 القار، شوف شوف شوف، يا الله، شوف ضربة كبيرة ما يعطون، قسم بالله دائما يخلوها ناقصة. الله، قسم بالله كان شلت 20,000. حسبي الله. رجعوا لي بس فلوسي والله العظيم، قايسينها هيك قياس قياس قايسينها والله العظيم. هم 2000 ترى، 30 ضربة يلا 2000 ماسة، خاف عبالكم. اي 60 ضربة، 67 ضربة القبل يعني ما حسبتهن، بس لاني اخر هالنص ساعة هاي جوا التصوير كله ما صار نص ساعة. اويلي اويلي اويلي، الله لو بس سمكة بالاخير، يا الله يا الله. اوف، يا رب لو بس سمكة بالاخير. يا الله حسبي الله. والله خل اروح ارمي على نفسي 1000. ابغى العب شو اسمه والله، ادعم من هذا اللي عليه عرض. يلا اوكي ما صار شي. اي جيبه جيبه، هيج ضربات، هيج ضربات، هيج ضربات، نريد هيج ضربات. جيبه هاته، وذبحتني ذبحتني والله ذبحتني، دمرت مستقبلي. هسه كم صرت؟ كم رامي؟ اوه والله حلوة هاي مال الوظف. يلا اي اخ لو بالاخر اكو في شو اسمه، قول رامي 10,000 صح؟ لا، ما اعتقد رميت 10,000، 9000، هيك شيء، قول 9000. منيح. نبي جزر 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 جزر. حولوها بمكان لا لا لا. هل اخذ ضربة حلوة؟ يمكن اعلى شيء 30، صح؟ ال free مجانية 30، مو؟ يا اخي كملوا لي على الاخير، يا اخي كملوا لي الشيء للاخير لما تضربون شيء حلو. شوفوا طماطية واحدة بس بالبداية. والله العظيم ضربة حلوة لو بس بيها سمك، والله العظيم ضربة حلوة لو بس بيها سمك. ستيكات بالاخير، يعني ستيك الاخير. الله، والله العظيم ضربات جاي تجي تخبل بس ما يكملوها. ايه شو اسمه؟ كفو. شلون بعد وياها ستيك منا منا كان خوش شدة شيله والله. انا لا مسطول ولا بطوع. ايه تشلبوا على 10,000، ينزلوني يراجعوني ينزلوني يراجعوني. لو تعطوني ضربات مجانية 30، لو تعطوني ضربة قوية بحيث اشيل منها الشيء الحلو اروح ادعم. تمام حبايب، يلا شوف. ضربات مجانية 7، أنا ردت 30، لأن حتى لو على 100 100 همين 3000، 7 ما ينطق بيها شي. 300 نقص لل10 ما جاي. يلا غير شر البلية ما يضحك. ماكو ايس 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 ايس. جزر تريد؟ اي غير الجزر اقرا الفاتحة حبي، والله حرام اذا انطوني. يلا اعطيني شو اسمها خل اروح ادعم. حسبي الله يا هودي، ايش بيك؟ شنو هالاسم؟ والله حرام، قسم بالله حرام. لكم ليش هيك يا الله، ليش؟ غير يصعد. زين، okay. يا لهي ضاقت، والله العظيم هيك ماسه ماسه هيك احاسبهم. والله العظيم اللي يريد يلعب هاي اللعبه يا ولد يسوي نفس ما انا جا اسوي، الله شاهد. الا هيك يلا تقدر تسيطر على اللعب مالتهم، بحيث لا تربحهم ولا تخسر انت، لا تخسر، تخسر اشياء بسيطه. هسه انا تجاوزت 10,000 دعم، يعني بعد ادعم 5000 اعوض ملاتي اللي شحنتني بهاي اخر شحنه يعني. اما الشحن اللي قبله ما علينا بيه، كله راح هباء منثورا. يا الله بعض ضربة حقراء. جيب لي ولد ثانية بالشسمه بالخانة الرابعة، مو خوش اشيلها شيله. احلى شيء يجيبون هذا الولد الاخضر هذا بخمس خانات، ايش يطلع وياهن كله الك، الا اللهم ال jackpot ما محسوب. يعني تقوم تحكي على ضربة بال100,000 يمكن، اذا مثلا بي وياها سمجتين ثلاثة، ستيكات. يا رب شوف هسه حسوا بيك، هذا حسوا بيك عيني، راح يسحلوك يا محفوظ السلامة والبقى. تمام حبيبي، هسه راح تنسحل. يعني مالي يخلونك تاخذ بدون ما، مستحيل مستحيل. هسه انا بقاي لي 5000، اخر شحنه هي هاي 15,000، رميت 10 باقي 15,000. تمام، شوف ما هي مستحيل. ايس ايس ايس، والله العظيم ايس. اذا ما يسحلوك. بس ملاحظين ال jackpot تأخر هواي. حيل تأخر. والله تأخر هواي خطية. هسه بس لا ينطونا ال jackpot ابو الملايين يموت اللعب. بس ولو من يلعب على ال jackpot؟ انا بالنسبة لي والله العظيم ما العب على ال jackpot. يعني اتمنى اشوفها ضربة، بس قصدي على الربح، يعني ما انتظر ال jackpot بالربح. اما العب هاي اللعبة على مود ال jackpot، على مود بس اشوفه. مستحيل ينطونك اياه يا ضياء. بشرفكم ونسى لو مو ونسى؟ ونسى وياي لو مو ونسى؟ باع والله العظيم اذا تردون ان نحدد لنا موعد، ها، افتح لكم live ونسولف سوية واشوف تعليقاتكم وارد عليكم. شنو رايكم باليوتيوب؟ يا ايش قلتوا؟ كتبوا لي بالتعليقات، بالتعاليج. لا اله الا الله. قلت لي وين راح اصل، وين توصلون وياي؟ اقول لكم سؤال، اذا انا 15,000 ماسة ولو ما يعني رامي ذني اللي رميتهن تقريبا 3 ساعات 4 ساعات اظل العب نفس اللعبة. زين هذول اللي جاي يشحنون مليون مثلا ويطب عليها شقد يظل يلعب؟ ها؟ الله باع الولد، لو بس جايبين من البداية ومشيهن. يقول لك بعد ما تشفع لي هاي اذا مو jackpot. بلشنا بحلاتنا، طلع ال jackpot هسه. يلا من راح يضربه؟ الله يا البخت، راح يضربه واحد غيري والله. يلعن ام البخت على هيج دقي. بشرفكم شفتوه؟ كان انقذني هذا ال jackpot والله. قسم بالله كان انقذني. لحد الآن مصدوم. شوف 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 شي ينطوني. بابا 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 بابا، قهر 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 والله العظيم، متعمدين يقهروني. يعني ينطيك 5 jackpot، حرام والله، حرام والله العظيم حرام. يا الله، الله عليكم، حرام لو مو حرام. شفتي شلون قهراني؟ كان انقذني، كان انقذني، كان عوضني. بالمناسبة ترى والله العظيم شحنة واحدة انا 60,000 انا خسران من هذا الشهر، يعني من بدايته، يعني لو رجعوا لي اياها رجعوا لي ملاتي، يعني لوش جيبوا فلوسي حبيبي، جيبوا فلوسي والله، جيبوا فلوس الصينيين، خيركم كله من اشتافي والله العظيم، جيبوا فلوسي حبيبي، انا اريد فلوسي. لا خلفة الله عليكم، ما رايد منكم، انا اريد فلوسي اني. والله العظيم جيبوا فلوسي. يلا المتابعين كتبوا لهم انطوا فلوس انطوا فلوس انطوا فلوس. يكملوا لي للاخير يعني. هاك راح ينطق شو اسمها اثنين ذني، بعد وحدة ماسة على مود يرجعوا لك 800. اوه انطو انطو شديد. اخي بتضحكون علي. شقردي يعني شنو شقردي هذا؟ انا مو بالي يروح بعيد. والله سحلوني يا بعد راسي، سحلوني سحل. سحلوني سحيل سحل سحل، ما من بعد سحل. وشنو الفايدة يا بعد عمري؟ شنو الفايدة يا بعد قلبي؟ شنو الفايدة؟ jackpot وما انطيتوني اياه، تعطوني 5 jackpot. مجموعات بمكان واحد. والولد هاي هيك مطشر حرامات ما تعطوني اياها. ضربة واحدة براسه خير ما تعطوني. لا انا زعلت بقى، اعطوني اعطوني انطوني. يا الله وقع التليفون من ايدي. شنو؟ يمكن تسوان ضربة ال jackpot. يعني شنو ترى جائزة كبيرة وبكفيني ترى لنا 500 ماسة. با هسه هاي انطوني اياها خوش جائزة. هذه انطوني stick للاخير، بس الشيء الزين ما تعطوني اياه، الشي شين تكومون علي. ما ينطون، شوف والله العظيم ما ينطون. الله بعض ستيكات و jackpot و free. جاءت سرعة واحد. يلا بالله العظيم مليت تسحبون من عندي لو تنطوني. الله أكبر. باع القهر باع. هي باع هم jackpot عادي ينطون، بس يعني عدد جاكبوتات داخل اللعبة. بس القهر شنو، مثلا يجيب لك 2 jackpot لو 3 وياهن بنفس رافسهم. والله عمي رفستني اليا، ما رفست احد، قسم بالله رفستني اليا. خذ ابو 500 مو؟ اي والله رفستني الي وطيحت حظي. اي والله ولي ما اريد العب بعد. السؤال اشوف ايش تريد. ما القاتل ما بهم نتفتح له، كم واحد يا حسين بالسمر ابتلى، من نصانه ما يمل من المباد. هذا ضياع. علينا علينا علينا. شوف هذا بكت الله يعطوني اياه ب 17,000، ولو ما اظن ينطوك اياه لك. تعرفون المن ينطون. ايس يا ابو ايس. يلا بكثر طريقة. خوش بي ضربة 17,000 والله. انا من اطب هنا هاي اللعبة لين اسهل من ذيك، يعني اسرع من ذيك. اقوم العب سريع يعني بحيث اخسرهن بسرعة واطلع، بس ذيك اخسرهن، بس اخسرهن بأدب. يلا خل ابو نروح للبحر. الله شفت ايش قد انطي؟ 4 jackpot. وخر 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 كافي. أما 4 جاكبوت. يلا سحلوني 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 سحلوني. عواد. راح يعزل ابو المحل. يلا اجيكم بعدين، باي باي، شكرا لحسن المشاهدة واشوفكم بخير.